هل تساءلت يوما كيف تبدأ الشركات الناشئة رحلتها؟ كيف بتم تمويل الأفكار حتى تصير منتجات بالسوق؟ مرحبا فيكم بقناتي CFO Mindset. معكم ندى نصري، مستشارة أعمال وخبيرة بالتحليل المالي والتخطيط الاستراتيجي. بفيديو اليوم حنستعرض 3 مراحل رئيسية بتمويل رأس المال الجريء: التمويل البذري، تمويل الشركات الناشئة، وتمويل النمو المبكر. هالمراحل الثلاثة تمثل العنصر الأول من 6 صفقات بعالم الاستثمار الخاص. خلينا نبدأ من البداية، حيث كل شيء مجرد فكرة. بداية عنا التمويل البذري اللي هو السيد فاينانسينج، هو أصعب أنواع التمويل بعالم رأس المال الجريء. شو هو طيب؟ هو تمويل مشروع بحث وتطوير بيهدف إلى إنتاج براءة اختراع يمكن لاحقا تحويلها لمنتج. هالنوع من التمويل شائع بقطاعات مثل الأدوية، التكنولوجيا، الطب الحيوي، الكيمياء. لكن انتبه، الهدف مو إنتاج منتج مباشرة، بل إنتاج براءة اختراع بعدين محاولة تحويلها لمنتج. وهون بتجي الخطورة. الإحصائيات بتقول من كل 100 مشروع بيتم تقييمه يتم تمويل 10 فقط، وواحد فقط اللي بينجح بشكل فعلي. لهالسبب لا يخوض معظم مستثمري الأسهم الخاصة بهالمرحلة، ولكن بيتم تمويلها عادة من مستثمري الملائكة اللي هن البيزنس أنجلز أو الجهات الخيرية. المرحلة الثانية اللي هي ستارت اب فاينانسينج، بعد حصول على فكرة ناجحة وخطة عمل واضحة بيجي تمويل الشركات الناشئة. هون بنكون أمام مشروع جاهز للانطلاق. الشركة بتحتاج لشراء الأصول الثابتة، توفير رأس مال عامل، وبدء النشاط بشكل رسمي. لكن التمويل هون لا يقل خطورة، لأنه المستثمر بيراهن على خطة العمل، وقد تكون هي الخطة غير واقعية. لهالسبب بيقوم المستثمر بالتفاوض بشدة لحماية استثماره من الأدوات الشائعة اللي هي البوت أوبشن، خيار البيع، وهو حق بيع حصته للمؤسس بحال فشل المشروع. ولكن السؤال، هل يملك المؤسس المال لشراء الحصة؟ لأن وجود هالخيار البوت أوبشن لا يعني ضمان الحماية. المرحلة الثالثة اللي هي Early Growth Financing، هون هي تمويل النمو المبكر، كمان بيسميه المحترفين تمويل اليوم التالي. طبعا ما له مقصود اليوم التالي حرفيا، ولكن هي المرحلة التي تلي انطلاق الشركة. لما بتصطدم الخطة بالواقع تظهر فجوة مالية غير متوقعة. إذا كانت الفجوة صغيرة يمكن للبنوك أن تغطيها، لكن إذا كانت الفجوة كبيرة فإن المستثمر الجريء بيتدخل. لكن دوره لا يقتصر على التمويل، بل يكون نشطا hands on، بيعيد كتابة خطة العمل، بيحلل أسباب الخلل، وبيساعد بإعادة إطلاق المشروع بنجاح. باختصار، مراحل التمويل الجريء الثلاث هي التمويل البذري seed financing، واللي هي دعم الفكرة والبحث. 2 startup financing، تمويل الشركات الناشئة وهي تمويل الانطلاقة. ثالثا اللي هو early growth financing، اللي هي تمويل النمو المبكر، واللي هو سد الفجوات بعد الانطلاق. كل مرحلة تحمل فرص ومخاطر. تابعونا بالفيديو القادم لاستكشاف المرحلة التالية من صفقات الاستثمار الخاص، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد.